جرحوك. ما غنقولكش اختي واش باه معايا، واش ماشي معايا، واش حدايا، واش ماشي حدايا. هادشي ما تيهمكش، هادشي ما تيخصكش، هادشي ماشي شغلك فيه. انا قلتها لك وعاودتها لك هنا، الاهم ماشي شكون باه ولا شكون امو، الاهم هو ان هاد الطفل فاش غيكبر غيكون لاباس عليه. وانت اللي كتفرجي فيا وكتسولي على باه، غدا ولا بعدو فاش غيكون انا ولدي من اغنى رجال العالم، انت غتركعي ليه كيف ما ركعت السلطانه هوية من السلطان سليمان. حيت نتوما كبشر كتعبدوا الفلوس، ما كيهمكمش الاصل، كيهمكمش الاصل ديال بنادم. انا لاحظتها في الناس كيعبدوا البزنازه وعارفين تيبيع الحرام، تيبيع اشياء اللي كتضر الناس في الصحة ديالهم، تيعبدوهم فقط لان عندهم الفلوس. لا يهم هنا من هو اصلك، الذي يهم هما هادو هما اللي تيهموا. اما شكون اصلك، شكون فصلك، شكون باك، شكون امك، شكون جداتك، ما تيهموش. فاش انا ولادي غادي يكبروا ويكونوا عندهم الملاير الملايره اللي انتي ولا انت عمركم تحلموا يكونوا عندكم داكشي، حيت نتوما الاباء ديالكم ما داروش واحد المجهود، ما خدموش عليكم، ما قراوكمش في احسن المدارس. الله يحسن العوان، راه كله عقليته. انا عقليتي هكا، انا غنوقف على ولادي بايديا وبرجليا حتى يوصلوا لاعلى المراتب. انا ما كنكتفاش بان ولدي ولا بنتي يكونوا اطباء. اطباء no، عندنا نديرو بالطب، ما عندنا نديرو بالطب، ما عندنا نديرو بقاضي، ما عندنا نديرو بمحامي. انا هادشي ما تنكتفاش به. انا باغا اعلى المصائب، المصائب، مناصب ولا المصائب. ان شاء الله تجيكم المصائب، يجيوكم وين هادو بالله من غضب الله. اعلى المناصب اختي، راه تلفت وين المناصب، ما عرفت اختي المصائب ولا المناصب، ما فهمتش كيقولوا لي المناصب نصاب، ما عرفتش. ناري مشيت فيها واللسان ما فيه عظم. خليوني ما تبقاوش تحاسبوا معايا. قلت لكم انا الاهم عندي هو نوقف على ولادي حتى يوصلوا لاعلى المناصب، هذا هو اللي كيهم. فاش غدا ولا بعدو ولادي غيكونوا اغنياء ولاباس عليهم، راه المخير فيكم ماشي نتوما طبعا، غيكون جيل اخر. المخير في الجيل اللي غادي يكون مع الجيل ديال ولادي راه غادي يركعوا ليهم، حيت الفلوس هما كلشي. Mis amores، تعلموا ان الحياة الفلوس هما كلشي. يكونوا عندك الفلوس بنادم يعبدك، واخا تكون يهودي تكون كافر بالله يعبدوك على فلوسك. اما دابا تبقاو كل دقيقة شكون باه شكون امو، ديها غير في راسك، ديها في راسك. ما غنعطيكش التبرير على.